بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صحبه اجمعين. السلام عليكم، أزول أزول فلاون. خواتاتي، سؤال اليوم: ما هو نوع الفرينة الممتاز في ولايتك مع ذكر الولاية؟ ونبداو بالوصفه تاع اليوم اللي هي اكثر من رائعة. انا في récipient ديت 250 غرام ماركارين، ضفت عليها حبيبه بيض، وضفت عليها ملعقة كبيرة تاع فانيلا، ونضيف عليها كاس غير صبع تاع سكر ناعم او ما يعادل 100 غرام. تقدروا توصلوا حتى 125 غرام، يعني هذه هي المقادير تاعها. انا دائما ننقص، وتقدروا تنقصوا حتى 80 غرام. ومن بعد خلطت كل شيء بال batteur. فقط ملاحظة مهمة هنا اخواتاتي، هو لازم انه المارغرين ماشي يعني في المطبخ اذا كان سخون، اذا كان المطبخ سخون في هذه الوصفة بالتحديد لا لا، خلوه شوية في الثلاجة. ماذا بكم المارغرين يكون يعني بارد، عنده درجه، يعني ماشي بارد بارد بارد، بصح يكون يعني على الاقل يكون في الثلاجة، تكوني خرجتيه 5 دقائق قبل من الثلاجة. خلطت هنا كلشي بال batteur، ومن الاحسن بال batteur parce que كاين اليد اللي تكون سخونة قادر تذوب، وانا مانيش حابة ديك المارغرين تذوب. ومن بعد نضيف لها هنا في الفرينة وقريصه تاع خميره كيميائية فقط، يعني قرصة بين صباعتك. هنا خواتاتي الفرينة هي 500 غرام او ما يعادل ربع كيسان تاع 125 غرام. ما فيهاش المايزينا، قلت لكم الحاجة اللي تنحل ما نديرولهاش المايزينا. راني نقي كامل هذوك تاع اليدين تاع ال batteur، ومن بعد نكمل نضيف لها هذه الفرينة حساب 500 غرام، حساب حساب حساب. واخواتاتي العجينة ثاني اللي تنحل، قلت لكم ما نزيدولهاش النشاء parce que النشاء راح يخليها تتكمش. على بها بزاف يقولوا لي في الاول تخرج لي مليحة وفي الزوج تبدا تتكمش. واختاروا ثاني مارغرين تكون مليحة وفرينه مهمة. انا الفرينة اللي نستعملها هنا في تيسمسيلت هي لابوأ، يعني من امتز الانواع هنا في تيسمسيلت. خواتاتي هذه هي الفرينة، عندها دور مهم مهم لنجاح الوصفة خواتاتي. يعني شفتوا كيما سميت في المقروط، الفرينة ثاني مهمة. هادو les moules خواتاتي خرجوا ça fait longtemps، ça fait longtemps، حلويات اليانا شراتهم وقعدوا شعال، هذا وين جا وقتهم في العيد. والوصفه شابه، يعني بزاف نعرف بلي بزاف ناس يحبوا حلويات simples في العيد. شفتوا نوعت لكم بين شوكولا وكاع، ومازال ان شاء الله. هنا خواتاتي شوفوا العجينة كي تكون مليحة كي تحليها، حلوها من احسن فوق papier خواتاتي ولا بلاستيكه، الفرينة راح تغيروا لها في القوام تاعها. ومن بعد شوفوا هنا خواتاتي ندي دي القاطعة، شوفوا ما شاء الله كيفاش تخرج القاطعة. ومن بعد القاطعة الزوجة هي normalement كون حطيتها في الفرينة، حطوها شوية في الفرينة، شوفوا كيفاش تخرج، شوفوا كيفاش القوام تاعها. شوفوا هذه بزاف يخافوا هذا النوع تاع les sablés، يقول لك باللي الشكل تاعها يخسر الخميره اولا، تخسروا la recette اللي عندك ثاني، وثاني المايزينا، كي تكسروا لها المايزينا يعني. وكي يكون هكا شوفوا كيما هذه حساب ما تخافوش منها، يعني هذه ديريها سواء هي كاين ثاني، كاين بزاف les moules خرجوا من هذا النوع، ماشي برك هذا النوع، انا هذا هو النوع اللي شريته. اي نوع واحد اخر كي تستعملوا هذه الوصفة احتفظوا بهذه الوصفة ما تبدلوهاش، مقاديرها مضبوطة وناجحة مليون في المية. هنا ودائما نخدموا فوق papier ولا فوق بلاستيك، ما تزيدوا لهاش الفرينة. الفرينة كي شغل كي راكم تزيدوا تخدموها في العجينة، تكملوا حتى اخر حبه. شوفوا كيفاش يخرج معتدل، دوك تشوفوا كيفاش يطيب ما شاء الله، ما يتشقق، ما هذاك اللي يتفتت، ما هذاك اللي الوجه تاعو يبان محبحب. شوفوا البنات كيفاش داير طيابو، هايل هايل هايل، ما فيه والو، يعني ما فيه والو. بزاف يخافوا هذا النوع تاع les moules parce que يلصق لك. جربوا هذه الوصفة من اسهل ما يكون. هنا اخواتاتي ديت شوية تاع ما درت لها ni الوصفة التقليدية تاعنا بلا confiture، جبت انا la confiture d'abricot ونلصق كل حبيبه مع اختها حتى نكمل، يعني تكمليها كما نقول لك في ضربه. كي كملتهم كامل ديت هنا شوية شوكولاتة. شوفوا تقدروا ديروا شوكولا، تقدروا ديروا la confiture، تقدروا ديروا nappage، ديروا له نكهة مثلا موز ولا فراوله، اي حاجة بغيتوها. انا نقول لكم على اخترت الشوكولا كي شغل كي نحطهم حبه على حبه، شفتو مع العيد وكاع كي ندير la confiture كي شغل يتلصقوا لي. Alors بغيت déjà شفتو دوك اللي بعثتهم لكم في la chaîne الاولى درت لهم la confiture، هادو راني درت لهم الشوكولا ثاني باش نبدل، وجاو شابين مع الشوكولا، يعني فقط كتغيير. الوصفة هايلة خواتاتي، ان شاء الله تجربوها وتكتبوا لي تعليقاتكم. هذه هي خواتاتي النتيجة النهائية تاعها، من اروع ما يكون. هذه هي النتيجة تاعها. شفتوا التحميره اللي داتها، دات تحميره شابه في الفرن، يعني مقرمش والشكل تاعو لا يتغير. ان شاء الله خواتاتي تكون الوصفة تاع اليوم عجبتكم، جربوها وماذا بيا تبعثوا لي تطبيقاتكم. راكم شوية راقدات في دار رمضان، ماكمش تبعثوا لي بزاف تطبيقات البنات. شوفوا هنا كي قسمتها لكم كيفاش خرجت. هذه هي خواتاتي فوزي قرسناتي حدايين جي كنت لهنا ترويت ارتي مليليت ان شاء الله.